ليه؟ شو في؟ انا في ادم شيلي بلا قفزتناتي، انت شو بدك اياه؟ شو لك عندي؟ למה אתה בא לעשות בלאגן? تعال تبعك. למה אתה בא להרוס, לשבור? بس احكي عربي، احكي عربي. תוריד את המצלמה. شو بحكي؟ بحكي عربي. למה אתה מנסה לשבור דברים? احكي عربي، شو بحكي؟ ها؟ شو بحكي؟ ما انا مش فاهم. احكي عربي، انا عربي. بدك بلغان؟ انا ما بدي بلغان، انت بدك بلغان. بدك بلغان؟ انت البلغان. بدك بلغان؟ على بلغان، انا في ارضي. لا لا. انا في ارضي. خرفتك، سالتك، خرفناكم، سالتك ما سالتك، يعني اهم شيء احنا جينا عليك فوق، شو سوينا؟ منا شو جاي علي اسوي؟ شو في؟ لا تعرف فوق. اسمع ارجع داعش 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 داعش.